الزول في الاول الديبريف لا كاليفيكاسيون لا جي اس كار لا فينال لا كوب دو لا ليغ ان ماتش كومبليكي مليح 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 مليح. ماتش يضرا مشي تدننا ذي دقيقة ثم بزورو ثم دقيقة ثم كاروث سي لو سيناريو يقدران دونك شادنا وذ لا كونكلوزيون سي كو لا جي اس كار تجيري بيان لي طون فور ينس لي طون فابل ينس تجيري لا استراتيجي ليكيب نتلمسان ديوسان ديفونسيف تجيري خلال شغل مي على فان دنف بلي ليكيب اكين لا جي اس كار لونديكاب ام قران اكو تسعة سي لو ستاد باسكو بريمي نوفمبر ساكيني نهضر في لو نيجاتيف كان يدي يبوي ستاد كوميم ماشي الستاد يفو فريمون تروفي اون سوليسيون مليح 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 بلو رابيدمون بوسيبل باسكو سي با بوسيبل لا فادي ستاد دامينا نوض داك ندير ديبريف كوم دابيتود دونك سوتي راه كيما تابوني من لاشين انا هضر في لا بروميير ميطون باسكو الماتش كاين تسنات اللي ميطون معنا تمشافين تسنات ولاش شو دير انا كي سوربرونون تاكتيكمون دي دو زيكيب ما ينك خدم لافان بدوزيام ميطون يخدميت ديجا دون بليزيور ماتش مي نزرا بلي الدويل ني ليكيب راهي ديفوندي 11 لي جوار داك ليكيب هي طاكين 11 لي جوار سوا اتماركي ثاقي سوا كونتر اتاك دونك نزرا كومون سا فونكسيوني نزرا مشى يروح الماتش نزرا لا كومبوزيسيون ديكيب باسكو لا كومبوزيسيون ديكيب نزرا لا كومبوزيسيون ديكيب نهضر ليا في ليكيب لا جي اس كان بلي سا فا اتر اون كومبوزيسيون تيب لافاني ليكيب تيبيك غادي يسعو لافاني يصطاد ليكيب يلعبنا ساكيني سي لو روتور سوياد سي لو روتور كروم سور لو كوتي دار سي لو روتور على 4 نيس 3 لي ميليو تيران بن شعيره لاكوذ بن عبدي لاكوذ رايح اي سلاطاك سور طوبال كي طون سوبر فورم بولحيا نزرا بوركوا يلعب لاكوذ بن سايح دونك 3 لي زاتاكو ابري نزرا بلي الماتش كيني سي با اون كيستيون د شيما نزرا بلي ماشي ما تسلافا 4 4 2 نسلافا 3 5 2 مي لوتيليزاسيون لي زيسباس اللي قد كرا لي زيسباس سي بور سا نهضر داف بوعاليه نهضر داف بولحيا اي سورتو في بوعاليه نند بلي الماتش كيز بوعاليه راه يسعون بلوس دامبورطونس بلوس دامباكت كو بولحيا باسكو ولا لا رونترين بوعاليه ما نهضر فلاس باسكو الماتش كيني سي لا كيستيون ديسباس ليكيب تلمسانيك غلقن لي زيسباس وتبغى تسوي الماتش كني تبي كونتر سطيف كني تبي كونتر وهران وما راكش نيت صارت لي زوكازيون يزمر كيكشم الشك يزمر ستيني بالك سيغو تماركي غارا باسكو ولا نكون لي سيبورتور لا جاسكو ميم لي جوار لا جاسكو جو بونس با يكشميت الشك يمي راه تناشتني لي زوكازيون سناتنا ثلاثه لي زوكازيون فرونشي لي 18 يوثن بن شريفه تنسم بن سايح يوثل طوبال بعدين سناتنا الطوبال مي لا كيستيون ماشي لو ريتم لي زوكازيون كي صارتني بريمي نوفمبر لي جوار نورمالمون ولفنت صارتين دي زوكازيون د الحاجه في بريمي نوفمبر سماركين على بيك دونك وثنيك شي مال الدود اي اون دوزيام ميطون زرات بلي تلمسانو تتفغارا تلمسانو تافونسيارا تلمسانا تقيم كشيني دونك تو ماركي تو ماركي برين ولا لا رونطرين بوعاليه كوميم تفدل لا استراتيجي اوفونسيف لا جاسكا كي تفدل لي الماتش ني كونتر ليكيب نصفاقس مي ديكشم بوعاليه ديكشمت بلوس دو فيتاس اي لو بوت تماركا لا جاسكا سي كوميم ان بوت une nouvelle fois construit sur le côté technique après Ben Sayah Ben Shaira des antiques بن شعيره دي انتيك تكنيكمون يسعى اون ايزونس اشكيت يكزمرنا هذه ديكالي لي جوار ديري بلي دون لي بتي زيسباس داير شي حوايج ضل لي ماتش عندك كلشي هذه غلقات شي حوايج لي جوار يكزمرنا هذا زلن سو بالون هذاك شمن سو بالون خمن لا ديفيرونس سو بالون خمن لا ديفيرونس لي سباس اللي مشطوحين ماشي ما ولاش لي سباس واش زعما يخدم داير داير باش كان دريني وقبل نوض بيتنين للطوبال ما نولي للطوبال il a plus de difficultés dès la première mi-temps tout au long du match plus de difficultés ديك شم دي ريتم الماتش باسكو لا جي اس كا تلعب ستاتيك دونك تلعب سو بالون ليكيب تلمسان تغلق لي سباس مي ما تجد لي سباس الطوبال اي دي جوار لا جي اس كا ما تجد لي سباس تجد داك وثن سوا سور لي كوتي ناك وثن ديريكتومون الكور نلعب با لا ديفيرونس تمخدوم رابيدمون تكنيكمون سي بور سا ليكيب تلمسان لا لوجيك دي شوز تروح تلعب 5 4 1 قالنا كلعب 4 5 1 نو ليفن 5 4 1 دي فوا ليفن 6 6 3 1 او زعربيك لاتاكوني تلعب ميليو تيران اوفونسيف ناشوك تلعب دونك ولاش لي سباس ابري لو بوتي ديو سانسول طوبال يقمر كان كومام ان بوتي ديال انتي كنهضر في لا كرياسيون ينس مي لا فينيسيون ينس يوثي تا سينا كان يزم هذاك الشم يوثي تا يونم كان سينا كان يزم هذاك الشم البوتني مي ماركا البوتني لي دي جو سي او سوركولي دارا باسكو ولا لا جاسكا
au recul قيمت ماركا لو بوت ني وتريكولي انا اي تريكولي خاطر لانت خلال لي ريزون جا لا جاسكا ستفا بالون لا بريمير دي شوز سي تكنيكمون اي تاكتيكمون لا جاسكا اون بلاص العجب اي بالو بيي لي جوار كونيكتينو كيلعب نوكسو بالونس ني تروح يرو بالون دي لونغ فاز دو جو نهضر فلاس شحال وياكي نهضر دف لي بوتي دي تاسنس لي لونغ فاز دو جو تفنا بالون بوندون 2 مينوت 2 3 مينوت باش تكفو لاكسيون سلتين تكفو دونك نوثني ولفن لو شيما دو جوغي اي لا رونطري مبوعاليا يبون السيستم نظن الستيل نظن البريسينغ ماشي البريسينغ لي فيزيك البريسينغ تكنيك البريسينغ جاني جوار نتلمسان وزميرنا لا ميم با تشوف انا بالو القاعه سوا دفنا جوار ليبر يقلافن سون بالون يقلافن تلمس مي مودو فانا وزميرنا تشوف نقطع لو بريسينغ لا جاسكات كملي 4 5 جوار تخدميت يتجا ليكيب نتلمسان تصروح رابيدمون بالون تي ريكوبيري لا جاسكا ابري نوالا سي ميتريزي جوسكا لا فان زمانا دار لون دوزيام بوت باسكو لانت لي زوكازيون اي مانويل بوعاليا تكنيكمون كي ميسيني لي جوار يا اون غروس ديفيرونس دو ستيل ماشي دو نيفو دو ستيل غير بوعاليا لا كذ بولحيا نهضر ديجا الماتش نين نصفاق نهضر فلاس نهضر دي شحال اللي باردان فلاس مي ساكي ما ثوالي لا فات نيم كي يكشم كاراسن يسرسا بالون يورجا يكشم كاراسن بولحيا بوعاليا ماشي بولحيا ماشي لانه تيدي خدم انا مي هذه شويه بلوس ديفيكولتي ديجا دي يخمم هذه اناليزي لا سيتوياسيون هذه كونترول هذه زرا جوارنا دي دريبلي زين لو كان يكمل يزمات تكفوس البوت دونك لي زوكازيون نضرب لي ستا ماتش دو كوب اي دونك ان ماتش دو كوب كونتر اون ايكيب على يدنا تيلنا فافوري انت ثاني يغلق نلعب تخم دونك على فان لو ريزولتا صح الا قد تلعب حاضر تعدي لا فينال ذاكيني اذ لو بروجي نك اي فينالمون سا ايتي ريوسي بارفيتمون صورت البعث لا جاسكا qui a maîtrisé le match du début jusqu'à la fin on voit là l'équipe نتلمسان souffre العقل اللي جوا لا جاسكا il y a eu une à deux actions مي زعما انت لو تيري انت لي زوكازيون هكا كاين ماتش زعما راس دومينات 100% لادفيرسير انا كون ميد نفضل لا فيديو كاع هضره في ستاد لا كيستيون كون ستاد باسكو كون نلعب 5 جويي سا ساري با الميم سكور هذاك يفان نثني فانا لافن ديجا بريميرمون بور لا ريزون كي ديفونسيف هاد غلق من الحاله ابري تفاس نتيركا مخالفه ميسي لي كاينين انا غاشي خلنا سنين في 5 ساعه خاطر نربح 3 سي با بوسيبل زرا لو سيناريو دو ماتش 1-0 2-0 ما تربح فوا يعطي زعما 1-0 دو لوت كوتي اك ماركينش كونتر دونك ستا ماتش فيه راه تيكزيجي هاد الحاجه نظن لي جوار اونيكمون كو لا كاليفيكاسيون ذيكي سي نيكزيجي نكون لا كاليفيكاسيون اي بوينتيد ابري لا مانيير مكتي دبوين ما انا ناناليزي الماتش بوينتيد دون مانيير ميريتي ا 1000% ماركان دون لو جو اي تو ما نهضر في لي توب لي فلوب فاكا نهضر في لا بليسيور الطوبال كي كوميم لو بوين لو بلو نيجاتيف الطوبال ديال اون فورس ا نيفو يسوهما يمارك البيتنيك وهما كي chaque match il trouve il fait les automatismes بالنسبه لي c'est un vrai buteur un vrai joueur de surface un vrai joueur de vitesse de transition et la blessure le stade de ballon le stade malheureusement نسالم كان mais ما زرا la cuisse faire la cuisse quand même ça risque être compliqué شويه la blessure لكن نسالم ça va pas être le cas دايق نسالم يوغال le plus rapidement possible les top les flop dans le match لو توب بن عبدي باسكو بن عبدي تلمست شغل الرافاي شغل بوسكيتس لا ما بالون البالون فلاس يتفغن لي بالون فلاس تروحون يفد دونا 3 باس غني دي لونغ بالون باسكو لا جاسكا بيسكي يغلق اللعب تروح على لي لون بالون يفد 2 3 باس اي بولحيا يوثي بن سايح داير بولحيا مكي تي كونترولي سي با اكسي بالون ما ثيدياس سور ان كوتي تي كونترولي سو بيني اوبوزي لا لوجيك ما لعب المينيم يدير لنا كيما يدير شو بالون سي الجهه كتكونترولي الصداره كيما كي انت يسدو بالون سي الجهه يبوي الصداره يبوي الكوتي الديفونسور كمان سي بيزار شويه ان جوار نورمالمون فينيسيون لهدا ام كايلي لا لوسيديتي ام كايتيلي ماريت فا بالون زاد سين لي جوار يفانو شويه على لا لوسيديتي انت واحد سون بلان اكسيون بون فوالا مي باش كنبدا نهضر في بن عبدي خدمنا ماتش ايبوستوفلون فيزيكمون تكنيكمون تاكتيكمون vraiment le top c'est le premier top le deuxième top c'est le Tobal parce que le Tobal c'est quand même نهضر في اللاس نهضر في البوتيك ماركا c'est un buteur c'est un joueur يكسر عن l'équipe يكسر عن l'équipe سلعب يمارك un super but نسالم كانت يغال le plus rapidement et le troisième top c'est Lavagna parce que je vais pas mettre un autre joueur même Ben Chiré يعجب فيه
رايح يخمم ماتش كوريكت يتلمس لي جوار خممنا ماتش كوريكت باسكو مكيد لنا لو سيناريو ديال ماتش نزراك قايل يا بالوا تنسعو ليكيب من ولا ما من ماركا ليكيب نتلمسات تقوم تدفع تقوم تخمم بريسينغ باسكو لي ميليو تيران لا جاسكا سلحوا لنا بالون كو سوا رايح كو سوا بن شعيره بن عبدي بن شريفه كرومي خمام طري بون ماتش خمنا ان بون ماتش بالسويد مي باش هذا وظن هاد سلعابنا كاكي باش هذا وظن تسفونا بالون تسلحويون هاد خدمنو كاين يخدمني فيزيكمون دايرين بري لا ستاف يا نو ترينور يا لافاني ميريت مليح لا كاليفيكاسيون ديال لا فينال كيني تورا السلام اتناوي لقات تناوي باسكو مو بيا لا كوبا كاع ما كانوش تخمط دونك الا قات تستويض اي سا فا ايتر لا كونسيكراسيون زرا دو توت ان افيكتيف توت ان ستاف توت ان كلوب مي exactement des antiques mais اسنر في الحقيقه سي لافان qui a fait un travail époustouflant mais voilà là j'ai comme qui se lave ballon c'est quand même il y a quelque chose qui se fait parfaitement et le match كيتربح حتى 90 دقيقه كي كوميم دي انتيك د الحاجه راك يجنت ريسبيرا با ان غرو فلوب على سالسا باسكو لي جوار ما رسلت ما ضرب في الفلوب في بولحياه ماتش فيها رمي 5 ديفونسور زاتس ليسباس ولاش انت ستنجور يحمل لي زيسباس الغاز هذا لو فلوب سي الستاد سي تو باسكو لي جوار ميم سي يصراحه كونترول يصراحه اون اكسيون يصراحه مي ستا ماتش عندها ستا ماتش بياج اما تربح سي كوميم سا فودير كو تخدمض اكو ينق لقات تخدمض لي ديتاي كو لقات تخدمض باش تعدي لا فينال تورا كاليفي جاسكا لا فينال كونتر مقرا وزرارا ميمي وزرارا ندات توالعب لا فينال لكن السلامه توالعب ما تتولعب جويي ناس تتولعب راه ديبلاسمون لافريك يا لافون ديبلاسمون لافريك تتولعب ابري اي ان تيتر ديجا بور لا جاسكا ما تصوت بويتيت سو صار كوميم اون سيزون بارفيت يتربح لا جاسكا كي بروغريس دو جور اون جور سي لي جوار دونك ثال ميرتنسن اطاس سي لو ستاف لو كلوب اون جينيرال باسكو دوني c'est un sacre collectif donc un sacre collectif تسكينو كنيفو الى شارشر دبالي تسكي دونك داكي قدني ثورا بضد تقرا لا فيديو كي لي توب لي فلوب نوان بيت ولا من الماتش انا مي جالس كاد نغلف لي سيكونس دو جو نغلف ناناليزي لي سيكونس دو نظره في لا فينال نظره في لي جوار في لي رياكسيون في لافان ايفيدامون ذي لافتر لا بري ماتش كودينا قيم ديال هنا ثاني ميرثن وين ورثي بديت صحيت